بالليل. بعض الاحيان كتكون دايز من حدا الثلاجة حتى كتلقى راسك حليتيها بلا ما تشعر. واليوم جينا نجاوبوا على واحد السؤال اللي هو علاش كتحل الثلاجة واخا عارفه ما فيها والو. وحده من الاسباب الرئيسية هي العادة. ملي كتولف تحل الثلاجة بانتظام عقلك كيتبرمج على هذا السلوك وكيولي يدير هذا السلوك تلقائيا حتى في الاوقات اللي ما كنكونوش فعلا محتاجين شي حاجة من هذه الثلاجة. هذا السلوك كيقدر يكون بحال الادمان على شي حركة معينة، بحال التحقق من التليفون بلا سبب. الثلاجة كترمز عند بزاف ديال الناس بالراحة حيت كتكون مرتبطة عندهم بالاكل اللي كيخليهم يحسوا بالارتياح. ملي كتكون متوتر اولا فيك الملل كتلقى راسك كتمشي تحل الثلاجة باش تلقى شي حاجة تخفف عليك حتى ولو كنت عارف مزيان انها خاوية. الفضول واحد من الدوافع اللي كيخلينا نتصرفوا بهذه الطريقة الغير منطقية. بعض الخطرات كتلقى راسك كتمشي تحل الثلاجة غير باش تشوف واش كاين شي جديد ولا واش كتلقى شي حاجة اللي نسيتيها واخا تكون متاكد انها خاوية. بعض المرات كتكون المحيطات اللي كتعيش فيها كتحفزك.